السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ عواشركم مبروكه، تدخل علينا بالصحة والسلامة ان شاء الله. كما قلت لكم فيديو اليوم غادي نشارك معكم بسيطلات اولا بريوات ديال الحوت، كيجيو زوينين غزالين بزاف. وبصح البنات خصكم تجربوهم حيت كيجيو فنين. هنا البنات خديت الفار، خديت ال merlan، خديت القرب، وخديت الكروفيت و sépia. هنايا داك القشور ديال الكروفيت والراس ديال القرب درتو في الماء يتسلق. من بعد درت فيه هذيك الشعرية الصينية paquet كاملة، حيت عندي الحوت تبارك الله يعني بزايد. تقديت هاد التقديه هادي تقريبا شي 400 درهم ديال الحوت. انا وماما يعني خدينا كل وحده خدات شوية، بحال فهمتوا، قسمنا داكشي اللي شرينا ديال الحوت. خلاص داكشي اللي عندنا راه تقديناه من شحال هذا. صافي هنا خديت واحد الربطه كبيرة ديال القزبر وربطه كبيرة ديال المعدنوس، تقدروا ديروا غير معدنوس بوحدو. درت معاه تقريبا شي راس ديال الثومه، يعني 6 دروسه ولا 7 كبار وغلاض، طحنتهم معاه حتى ما بقاوش كيبانوا، يعني زدت معاهم العطريه حتى هي. ناخذ واحد حامض صغير، هريسه، شنو درت؟ هذه عطريه ديال قطعه الحوت، بزار، سكنجبير، تحميره، هادي عطريه ديال الكروفيت، صافي. بلاتي ندير الحر ديري بزاف ماما. زيدي زيدي شوية، زيدي وحده عامرة صاحبتي. تي راه حار بزاف هذا، منقدرش نغامر به، نعود ميت. كنخاف من الحار انا. نعصر واحد الحامضه. دابا غادي ندير نشرمل الحوت ديالي. ايوا صافي البنات دهنتو مزيان، عرفتو ديك الشرموله كي كتجي غزاله، وحتى دوك يعني العطريه اللي زدت عليها ديال الكروفيت والاخرى ديال الفرماج كتجيبها خطيرة، يعني تما كيعطيو واحد اللذة وتعليكه زوينة. المهم هنايا كنغطي بال papier ومن بعد كندير الالومنيوم باش هكا يرجع ليه الصهد ويطيب مزيان. واحد شوية هذا كنعري عليه باش ينشف شي شوية، وهذاك الماء ديالو كنديرو في واحد الكاسرونه وكنكراميليزيه، يعني حتى كيتعلك كيولي بحال شي دغميره. وهانتوما غتشوفوني درتو فوق يعني في داكشي اللي طيبت، يعني كيشد في راسو. هنايا البنات غناخذ مقيله هي اللي غنخدم فيها كلشي، غندير الزبدة، غنبقى نخدم غير بالزبده وبالحشوه، يعني غنسوطي فيها ال sépia وال crevettes وال champignons والشعريه الصينية. صافي دابا هنا درت ال sépia من بعد ما غسلتها وحيدت لها ديك الجلدة اللي كتكون فيها، ضروري تحيدوها البنات باش ما تبقاش يعني ما تشدش الطياب، تبقى قاصحة. une fois تشوفوها بدات كترخى صافي حيدوها، حيت من بعد غتكمل الطياب ديالها في الفران، ولا يعني في الفران ملي غنديروها في الفران غتكمل. المهم كتحسوا بها هي في واحد الوقيته كتبدا ترطاب، غير الا فوتوا فيها الطياب كترجع تقصح ثاني، خاصها الكوكوط. المهم انا ضروري كنبقى نقيسها بموس كنشوفها واش رطابت ولا لا. المهم ملي كتبدا كنحس بها كتبدا كترطاب كنحيدها، واخا يكون فيها الماء غتحيدوها وتسقطروها. انا حيدتها ودرتها في شبيكه وخليتها كتسقطر داك الماء ديالها تا هو، زدتو في هذيك الكاسرونه اللي قلت لك طيبت فيها اللاطه ديال الحوت. اي حاجة يعني بقات فيها الماء غتسقطروها وتخليوها من بعد عاد كتشعلوا فيها العافية، تشعلوها على البوطه وكتكراميليزيوها. صافي البنات هنايا درت الكمية ديال الكروفيت. هنايا راه البنات انا مقاسمه انا وماما، مشينا اختي تقدينا الحوت، جاتنا كل حاجة كل وحده جاتها نصيبها. خدينا اختي الحوت، خدينا الورقة وداك الشيء. ايوا صافي صايبت المهم انايا البريوات، مسكينه عزيز عليا هادشي ديال الحوت، راه ما صايبتش ليها هاد المرة تبارك الله حداقيه، صايبت ليها اختي تا les pâtes ديال البيتزا، وصايبت ليها ميني بطبوط دارتهم لها، راكم عارفين دابا ماما مسكينه حتى هي غير ايدا بوحدها، بعد مرات كتصبح حتى هي الجهد الله يحسن العوان، عندها vitamine D ناقص، كتصبح بعد المرات عيانه. قلت ضروري نصايب ليا وليها، يعني داكشي اللي درتو قسمناه ودرنا درتو لها هي في الثلاجة ديالها، وانا جبت حقيتها انايا صافي. وهنايا هنا جيت قلت لها ماما بلا ما نتبرصط معاك تما في الدار، كتقولي زعما بنتي اتساع تما وهذا، كنقول لها لا شوفي خليني ندير داكشي في الدار عندي، حيت عارفه كل حاجة وكنحس براسي كنغلب على الشقة. واش نتوما بحالي ولا لا البنات؟ عرفتوا فاش كنمشي شي بلاصة كنترون وكيجيني داك الشقة ما كنعرفش، يعني كنحس براسي داكشي اللي كندير ما كيطلعش ليا. عكس داري كنحس براسي كنصايب داكشي، يعني كنحس براسي حتى في الوقت ديالي ما معطلاش وكنخدم بكل اريحية. طولت عليكم بقيت نتحتت. صافي هنايا درت الشعرية الصينية وبقات ديك الشرموله وما بقاتش ليا بزاف. صافي وليت كناخذ من داكشي اللي سقطرت وكنزيدو على الشعرية الصينية. وبنات هنايا راه بعض الاضافات كنديرهم، يعني ما نقدرش نبقى نصور كلشي. هنا في هاد الوقيته هادي كندوق كنشوف شنو خاص، واش لا خاص شوية ديال الهريسه، زدت الهريسه، زدت شوية ديال التحميره باش تعطي شوية اللون، فهمتوا؟ ضروري تزيدوا يعني شي حوايج من عندكم، يعني ماشي تبقاو داكشي اللي كتشوفوه في الفيديو هو اللي كتطبقوه. بعض المرات كاينه اللي ما كتعطيش الوصفات حقيقيين، كاينه اللي شي حاجة اللي فيها هي السر كتدرجها بزاف ديال الحوايج. وانا على نيتي اقسم بالله الا كنشارك معكم كل شيء، عرفتو كنبغي نشارك معكم الحوايج اللي كيصدقوا ليا 100%. اما الحاجة اللي ما كتقنعنيش وهذا ما كنبغيش نبارطاجيها كاع. صافي المهم هنايا راه كما قلت لكم اي حاجة ذوقوا تفنوا من عندكم، حاولوا نتوما تعطيو ما عندكم، يعني حاجة اللي كتحسوا بها نتوما غاد زعما تزيدوا بها بنه ولا هذا ديروها، غا ماشي تبقاو تاني تزيدوا من راسكم. صافي هنا الشامبينيون من بعد نقعتو في الماء سخون وحيدت لي داك القريوش اللي كيكون الوسط. صافي قسمت ما قصتوش شوية، زدت عليه تا هو الهريسه وزدت الشرموله وداكشي كامل كنديرو في بانيو ولا اي soupière ولا اي حاجة، كلهم كنديرهم في بلاصة وحده باش داكشي كيتلابق، يعني كل حاجة كتاخذ المذاق ديال خوتها. هنا البنات كنتسنى في الحوت يبرد يعني نقية من الشوك وداكشي، والفرخ راني حيدته دغيا. صافي هذا هو la sauce كيف ما قلت لكم طيبته حتى اختار وزدتو عليها. راني ما نعاودش لكم يا البنات بلا ما نشهيكم، ولكن جات غزاله، عرفتو خويا بغى يتسطع عليها وغيحماق عليها. عرفتوا اش غنقول لكم؟ كرهت انا ندير لهم بسطيله كبيرة وياكلوها فيها صافي. عرفتي اللي داقا كيقول لي شوف يعطيني بزاف ناكلهم دابا، ما غاديش منحنش فيهم. هادشي راه صايبته قبل رمضان. ايوا صافي، هنا ماما عطيتها مشات نعسات وخلاتني فقط، لقاتني قربت نكمل. مسكينه هي عاوناتني في الماعن، غسلاتهم معايا صافي. نقات لي هذا، نقات لي الحوت كيف ما قلت لكم. الحوت، البسطيله ديال الحوت البنات كيصرعها القرب، يعني الا بغيتو تجيبوا الحوت جيبوا القرب وجيبوا ال merlan وجيبوا شوية ديال الفرخ. اما الفرخ بوحدو ما نكذبش عليكم ما كيجيش يعني كيف ما داكشي اللي كنبغي. المهم دابا à mon avis القرب جا واعر، كتحسي بان بسطيله حقيقية صافي. هنا راه عرفتو قلت لماما شدي ليا التصويره، ما عرفتش شدتني انا ولا شدت ال paquet ديال الميلفي اللي محطوطة حدايا حاطه كانيس صافي. المهم راه كلشي كيعرف يدير البرايوات. انا ايديا دابا صافي في المرحلة الاخيرة ما كنبقاش نقدر نبقى ندير نزواق وداكشي صافي. وليت هنايا طالبه الشرع، بغيت غير امتى نسالي. راكم عارفين فاش كتكونوا واقفين على شي حاجة من A حتى Z كتعياو صراحة البنات. الله يحسن العوان الناس اللي خدامه في هذا ال domaine هذا. وصافي هنايا درت 5 الحبات تبارك الله، خرجت لينا 40 pièce، انا 20 وهي 20 وعاد جوجات ولا مع ثلاثة شاطو. المهم البنات هنايا درتهم في congélateur، احتفظت بهم بالاكياس اللي قلت لكم زوينين، راه دايرين 18 درهم في بيم. وهنا كنقول لكم عواشركم مبروكه، رمضان كريم، يدخل علينا بالصحة والعافية ان شاء الله. دابا راني كنصور لكم نهار ثالث في رمضان، كنسجل لكم في الصوت. المهم البنات كنتمنى انكم ما تنساونيش من les likes و commenter وقولوا لي شي هوات اللي بغيتو. السلام عليكم ورحمة الله.